بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على رسوله ومصطفاه. معاشر الآباء والأمهات، إن صلاح الأبناء والبنات أمنية الآباء والأمهات، فالله الله معاشر الآباء والأمهات بالحرص على إصلاح أبنائكم ومتابعتهم في الصغير والكبير، ومتابعتهم في علاقاتهم وفي ما يسمعون ويقرؤون ويتابعون، خصوصا في هذه الأزمنة المتأخرة التي كثرت فيها أجهزة التواصل وما فيها من الفساد والإلحاد، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أيها الأب المبارك، لا بد أن تتابع أبنائك في صغير الأمر وكبيره، في حركاتهم وسكناتهم. لا بد يا أم المباركة، يا أيتها الأم الفاضلة، أن تكوني عينا مفتحة على بناتك. لا بد أن تكون أنت أيها الأب وأنت أيتها الأم قدوة لأبنائكم. من أراد أن يصلح أبناءه وبناته فعليه أن يبدأ بإصلاح نفسه، فهم أنظارهم معقودة عليكم، ما تفعلونه يفعلونه وما تتركونه يتركونه، فالله الله. ومن أراد صلاح أبنائه فعليه بإصلاح نفسه أولا، ثم هم يصلحون بإذن الله. وكان أبوهما صالحا. هذه الآية في ثنايا سورة الكهف، نقرأها كل جمعة. قال أهل التفسير: الجد السابع لهم. ولهذا يقول الله عز وجل في الأثر: إني إذا أطعت رضيت، وإذا رضيت باركت، وليس لبركتي نهاية، وإني إذا عصيت غضبت، وإذا غضبت لعنت، ولعنتي تبلغ السابع من الولد. فاحذري يا أم المباركة، احذر أيها الأب الفاضل من أن تقع في معصية الله فيكون الأثر على أبنائك. وفي المقابل، إذا كنت من أهل الصلاح والتقوى وتدعو لأبنائك بالصلاح: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، وكنت على إيمان وعلى عمل صالح، أبشر بأنهم يتبعونك، والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. من هو الأب الذي يجلس مع أولاده في بيته ويذكرهم بالله عز وجل، يناصحهم، يقربهم إلى الله عز وجل، يجلس معهم جلسات إيمانية، يقرأ معهم كتاب الله عز وجل، يقرأ معهم شيئا من حديث النبي صلى الله عليه وسلم، يربيهم على طاعة الله. أنت يوم من الأيام أيتها الأم أو أيها الأب ستفارق هذه الدنيا وتترك خلفك ذرية. على أي شيء ربيتهم؟ وماذا علمتهم؟ ليست القضية مشروع تسمين، يأكل ويشرب وينام ويركب ويلبس، لكن هل غذيت إيمانه؟ هل ذكرته بالله عز وجل؟ هل أمرته بالصلاة؟ هل أخذته معك إلى المسجد؟ هل إذا خرجت إلى صلاة الفجر تخرج معه؟ كثير من الآباء يحرص على أبنائه في أن يقوموا إلى أعمالهم ودراساتهم وأشغالهم. نعم، هذا طيب، لكن هل أمرتهم بالصلاة؟ وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. وكان يأمر أهله بالصلاة وكان عند ربه مرضيا. ولهذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم: مروا أولادكم بالصلاة ل7 واضربوهم عليها ل10. النبي صلى الله عليه وسلم قدوة في هذا المجال. وكيف كان يربي الصغار وهو في الطعام؟ عمرو بن سلمة تطيش يده في الصحفة، هو يقول هذا: كنت غلاما صغيرا وتطيش يدي في الصحفة. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا غلام، 3 كلمات موجزة وعبارات مختصرة في التربية والتوجيه: يا غلام، سم الله، وكل مما يليك، وكل بيمينك. الله أكبر. الآن يأكل الابن باليسار ويشرب باليسار ولا ينهاه الأب ولا يربيه، بل إني رأيت في عيني من يمارس يشرب الدخان باليمين ويأكل ويشرب باليسار. سبحان الله، أنت تفعل الحرام الآن باليمين، وهذا الطيب تأكله باليسار، تشرب باليسار. فلا بد أن نربي أبناءنا على هذه الأمور. ربوا أبناءكم على الستر، وبناتكم ربي يا أختي المباركة الأم الفاضلة. الأم مدرسة، لا بد أن تربي أبنائك على الحجاب الكامل والستر واللباس، لباس المرأة المسلمة،
وكيف كانت الصحابيات إذا خرجن كالغربان من هذا الحجاب الكامل الأسود. ونحن ننظر إلى لباس الأبناء والبنات هذه الأيام وفي هذه الأزمنة وفي ظل هذه القنوات كل البعد عن اللباس الشرعي الفضفاض الواسع الساتر، فصار لبسا وملابس يندى لها الجبين ولا حول ولا قوة إلا بالله. فلا بد أن نحرص على إصلاح أبنائنا وبناتنا، ويبدأ بإصلاحك نفسك بأن تحسن علاقتك مع الله عز وجل. وكان يقول بعض السلف لأبنائه: والله إني أزيد في صلاتي رجاء صلاحكم. كيف نريد أن يصلح أبناءنا وبناتنا وقد أدخلنا عليهم وسائل الفساد والإفساد، ولا نتابعهم ولا نأتيهم ولا نوجههم ولا نتابعهم؟ لا بد أن أعرف مع من يذهب أبنائي وبناتي، مع من يجلسون ويجيئون، أين يذهبون. إذا خرجوا لا بد أن أضع لهم برنامج في الذهاب والإياب. وهكذا نتقي الله عز وجل في أبنائنا وبناتنا، نحرص كل الحرص على أن يكونوا لبنة صالحة في هذا المجتمع. ولما تكون هذه القضية الآن أن تربي أبنائك وبناتك وأنت يا أختي مسلمة، ثم يتربون على الصلاح والتقى والهداية، إذن هم ينشأون وينشأ ناشئ الفتيان فينا على ما كان عوده أبوه. فإذا تربوا على الصلاح هم سيربون أبنائهم أيضا، وهكذا سلسلة مباركة، وتعود الأمة إلى عزها ومجدها، وتعود إلى ما كانت عليه من الصلاح والتقى وما إلى ذلك. فالله الله، هذه كلمة في أهمية إصلاح الأبناء والبنات. من الدعاء، من الوسائل الدعاء، من الوسائل أن يتابعهم الإنسان، أن يكون هناك برنامج في البيت في المنزل، وهكذا. والحديث عنها يطول ويطول، ولكن هي وصية ووصي بها نفسي والآخرين بأن نحرص على صلاح أبنائنا وبناتنا، نأمرهم بطاعة الله عز وجل. خذ بمجامع قلب ولدك إلى الله. وإذا أردت أن تصلح أبنائك وبناتك تأمل كتاب الله عز وجل وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، ففيها الوصايا والعبر، وفيها التوجيهات الطيبة، وفيها ما يكون سببا لإصلاحنا وإصلاح أبنائنا وبناتنا. تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. اللهم أصلح أبناءنا وبناتنا، اللهم أصلح نساء المسلمين وبنات المسلمين ورجالهم ذكورهم وإناثهم صغارهم وكبارهم، آمين. اللهم آمين، والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.